يا عم محمد، يا عم محمد استاذ هحطه هسيح للصبح مش شغل انا مش شايفين يا عم محمد. بس ايه يعنيك انت خلاص انت مالك يا عم محمد؟ انت مالك؟ انا بقول لك ايوه انت المستقبل. ما هو احنا هنحطه مش شايفين السوق ولا لبس. ابنه هيجي الساعه 4. يلا يا عم يلا فين الحاج؟ يلا بقى انا مش صغير يا عم، انا مش صغير يا عم. انتوا عارفين الدنيا كلها على روح. يلا بقى ادي ورا الولايه وراكم وخدوه مكاننا مفتوح. انا مش صغير، انا مش صغير. انت عايز ايه طيب؟ طلباتك ايه دلوقتي؟ مش انت هتيجي معانا بقى يا عم؟ انت في السجن روح على الناس. يلا فك الناس. انا طلباتك ايه؟ اول ادي الناس وراكم. لا انا فاهمه، ادي الناس وراكم. انا روحك معاكم الورق وتعبت رجل معاكم. انا مش هبقى صغير، مش هيني استعداد حد يجي. لا مش هيني استعداد حد يجي. يلا.